طالعة من بيت ابوها رايحة لبيت الجيران. ها يلا وليش قاعد هيك مثل الحجارة؟ شنو جاي نقعد؟ يلا قوم ارقص، يلا قوم. حجي نعمان انا ما اعرف ارقص، يعني بس ابلش ارقص هيك تطلع من عندي حركات ما اعرف شلونها، كأني قرد. عيني ليش هو انا اعرف ارقص؟ هو دا احرك نفسي هيك وخلاص. يلا قوم قوم، يلا قوم. فاطمة سلم علي يمكن الحلو زعلان، قلت لها يا حلوة رويني. تمام ولك كافي، هذا شو يريد من عندي؟ نعمان الولد يريدون بقشيش. وين على اساس السفرة ببلاش؟ خيري ليش ترقص هيك مثل الخبل؟ ها خيري تعال وخرهم، ترى شقه وطبلة اذني. قلت لها يا حلوة رويني على طولك فرجيني. اخويا انت متاكد ماكو احد بهالبيت؟ مو بس بهالبيت، المنطقة كلها فارغة، بعد شوية راح نبوق البيوت واحد واحد، افتهم عاد. شنو؟ شلون راح نبوق كل هالبيوت اخويا؟ خفيتك شوية. ارتاح انت، هسه الاغبياء يتونسون بالسفرة للمغرب، عندنا وقت هواي. انفتح. اخويا هذا التلفزيون كلش احبه، اريده للمرة، انشلبه الا تجيب لي تلفزيون الا تجيب لي تلفزيون، انطيني يا اخويا. لا والله، يعني مرتك تريد ومرتي ما تريد؟ والله يا الله. اوه باع الرقي. خيري وينهم هذول المدير والمساعد مالته صاحب الجمعية اللي عزمونا هنا؟ ها خابرهم خلي يجون، ياكلون من الرقي، ياكلون من الكباب الطرشي، يجون يتونسون ويانا، هالخير ما شاء الله كوم، اكو هواي اكل. هسه خابرهم بابا. ويلي او البيت يخابر، ايش راح اسوي يا اخويا؟ ليش تخاف ابني؟ رد. لك اخويا انا اخربط بالحكي، عافية انت جاوبهم. يا الله جيب جيب. الو تفضل اخويا. لا عفتونا ورحتوا، وينكم؟ اشو ما موجودين؟ لا تسأل اخويا، كنا طالعين بالطريق وبعيد عنك عمتي توفى. لا يا معود بقية بحياتكم. على كيفك على كيفك. نعم ما افتهمت. مو وياك اخويا، بس بدنا نشيل الجنازة. ها لعد ما لحيكم، اقدر اساعدكم بشي؟ تسلم، سفرة سعيدة. تمام اخوي، البقية بحياتكم مرة ثانية. خير. ها جاكو بابا الرجال اللي سوى السفرة ما راح يجي لان عمته توفت. حقه. يا خطية نعمان، شايف احنا نتونس هنا والولد زعلانين هناك. شو نسوي صفية؟ هي هاي الحياة. حجي نعمان قلت نصارع وجبتني هنا، اشو لا صارعنا ولا شيء، شنو خفت من عندي؟ وليش اخاف لك؟ انا اخاف منك؟ انت تقدر لي؟ بلكي من شفت شاب وسبع وعندي عضلات، على مود هاي خفت من عندي، اعترف. راح لك، انا ما اخاف منك، الزم شو هاي، روح غير ملابسك ورا الشجرة وتعال يلا شوف بسرعة لا تتاخر. والله انا اريد. نعمان انت تخبلت، شو تسوي ها؟ انت مو ذاك اليوم تصارعت ويا خيري وظهرك وجعك؟ اي صح بابا، بعد هالعمر شنو مصارعة؟ مصارعة بنتي. خيري يلا حضرت الزيت الزيتون؟ انت تعرف الزيت شو يسوي مو؟ ها؟ شلون ما اعرف بابا؟